الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. المالك هو من اتصف بصفة الملك التي من آثارها أنه يأمر وينهى ويثيب ويعاقب ويتصرف بمماليكه بجميع أنواع التصرفات، وأضاف الملك ليوم الدين وهو يوم القيامة، يوم يدان الناس فيه بأعمالهم خيرها وشرها، لأن في ذلك اليوم يظهر للخلق تمام الظهور كمال ملكه وعدله وحكمته وانقطاع أملاك الخلائق، حتى أنه يستوي في ذلك اليوم الملوك والرعايا والعبيد والأحرار كلهم مذعنون لعظمته، خاضعون لعزته، منتظرون لمجازاته، راجون ثوابه، خائفون من عقابه، فلذلك خصه بالذكر، وإلا فهو المالك ليوم الدين وغيره من الأيام. والموضع الخامس قوله وأضاف الملك ليوم الدين وهو يوم القيامة، يوم يدان الناس فيه بأعمالهم خيرها وشرها. انتهى كلامه، ففسر الدين بأنه إدانة الناس بأعمالهم، أي أخذها عليهم، وفسره في سورة التين بالجزاء على الأعمال، وفسره في سورة الماعون بالبعث والجزاء. وحقيقة الدين هو إيش؟ الحساب والجزاء على الأعمال، الحساب والجزاء على الأعمال، وهما متلازمان، فالحساب إيش؟ الفاتحة، والجزاء الخاتمة، فالحساب الفاتحة والجزاء الخاتمة. والمعاني التي ذكرها يرجع بعضها إلى بعض، فإدانة الناس بأعمالهم منها ما ذكره في سورة التين الجزاء على الأعمال، ويكون ذلك بما ذكره في سورة الماعون من البعث والجزاء، فإن البعث يكون أولاً ليحصل الحساب والجزاء، فذكر البعث حينئذ وإن كان خارجاً عن معنى الدين باعتبار أنه إيش؟ مقدمته، فلا حساب ولا جزاء إلا بعد البعث، ويراد بذلك الحساب والجزاء الذي علق به القرار في الجنة والنار. وأما وقوع الجزاء على العمل في الدنيا فهذا يكون، لكن إذا أطلق لفظ الجزاء في خطاب الشرع فالمراد به ما ينتهي إليه الناس بعد من القرار في الجنة أو النار. وقوله فيه عند ذكر إضافة يوم الدين وأضاف الملك ليوم الدين وهو يوم القيامة، ثم قال لأن في ذلك اليوم يظهر للخلق تمام الظهور إلى آخر كلامه في قوله فهو المالك ليوم الدين وغيره من الأيام. فملك الله للأيام نوعان، فملك الله للأيام نوعان، أحدهما ملك عام، ومنه قوله تعالى تبارك الذي بيده الملك، فهو يشمل ملك الأيام وغيرها. والآخر ملك خاص وهو ملك يوم الدين، ملك خاص وهو ملك يوم الدين، وهو المذكور في سورة الفاتحة وغيرها. والداعي إلى تخصيص يوم الدين بملك الله سبحانه وتعالى له لأن أملاك الخلق تزول حينئذ، فلا يمكن لأحد أن يدعي ملك شيء،
كما قال تعالى: لمن الملك اليوم، ثم قال: لله الواحد القهار. فتزول حينئذ الأملاك التي كانت للخلق، ولا يبقى إلا ملكه سبحانه وتعالى.